أقبل إلى روض الهدى واغسل فؤادك بالنادى واجلس إلى شيخ الحديث يبث علما مسنادا. أحبتنا في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتنا في الله، حياكم الله وبياكم وجعل الجنة مثوانا مثواكم. بداية أمسية جديدة وحلقة جديدة مع شيخنا الحبيب فضيلة الشيخ أبو إسحاق الحويني. حياكم الله شيخنا. بارك الله فيك ورفع الله قدرك في الدارين. الله كنا في الحلقة الماضية طوفنا مع بداية فضيلتك مع القراءة وحب الكتب، وتكلمت فضيلتك عن فضل أخوك الدكتور رزق، والذي كان هو المعلم الأول لك الذي دلك على البداية، وقراءتك في البابين، باب الأدب كنثر والقصة والرواية، ومن قرأت لهم أمثال أنيس منصور ويوسف السباعي وغيرهم، وحتى العقاد وإن كنت لم تكلف بكتبه. ثم قراءتك على الطرف الآخر للشعر، وحبك للشعر وكتاباتك في بعض الأحيان للشعر. طبعا الواحد لما يقرأ شيء ويتعمق فيه ويحبه يبدأ يمارسه بنفسه كتابة. طيب أنت كتبت في الشعر شيخنا، لماذا كتبت في الشعر ولم تكتب في القصة على سبيل المثال؟ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. الشعر يعني أكثر رحابة في التعبير عن المعاني. ممكن ببيت أو بيتين أو ثلاثة تكتب قصة في مقابل 3 أبيات من الشعر. لا سيما وأنا بعد ما قرأت لشوقي وإسماعيل صبري باشا وقعت على هذا الكنز الثمين وهو البارودي، محمود سامي البارودي باشا، اللي كان رئيس الوزراء أيام عرابي. الحقيقة هذا قلب كياني، برغم يعني أن معجمه اللغوي واسع جدا جدا، وبيستخدم ألفاظ تصل إلى درجة الحوشي والغريب، ولولا أن الذي حققه أظن محمد شفيق معروف، كان مفتش في وزارة المعارف آنذاك التربية والتعليم، فسر كثيرا من الأبيات كانت تبقى بالنسبة لي مغلقة، لكن لازم أجيب القاموس أجيب القاموس عشان أفهم يعني. لكن برغم أني أنا يعني لم أفهم كثيرا من شعر البارودي في البداية، إلا أني أشعرت بفحولة وجزالة لم أشعرها في شعر شوقي سبحان الله. وفيما بعد قلت بيني وبين نفسي أنه مجدد شباب الشعر، هذا هو متنبي العصر الحديث. طبعا ده بعد ما قرأت المتنبي، والمتنبي الحقيقة يعني سيطر على مشاعري. هو الحقيقة موهوب للغاية، وإن كانت سيرته الخاصة لا تعجبني، إن هو متزلف وبيقفز على أكتاف الآخرين، وليس عنده يعني ليس كعادة كثير من الشعراء ليس عندهم لا وفاء ولا إلى آخره. وما فعله المتنبي مع كافور الإخشيدي يعني حاجة يعني سيئة جدا، سيئة. لكن يعني هو في بابة الشعر يعني هذا نسيجة واحدة الحقيقة، ليس له مثيل. وإن كان يعني المتنبي قال كلمة أنا لم أجدها في نفسي، أو يعني قال أنا وأبو تمام حكيمان والشاعر البحتري. نعم. يعني يريد أن يقول أن أبا عبادة البحتري أشعر منا، يعني عنده خيال واسع وبيجيب حاجات بديعية أكثر وإلى آخره والكلام. لم أشعر في البحتري بهذا، يعني أنا وإن كان المتنبي قليل المدح لغيره، قليل المدح لغيره، يعني عنده اعتداد بنفسه عالي جدا. هو عنده اعتداد بس طبعا بيمدح ويخلع على الممدوح من صفات الكمال لو كان عايز حاجة كشعراء أو غيرهم. نعم، كشعراء أو غيرهم هو يعني لا هو عنده بأو وكبر ومناخيره في السماء يعني. وحتى لما بيفتخر بنفسه ولما يزعل من واحد زي ما عمل مع كافور الإخشيدي، واخد بالك، يعني ينزل به إلى أسفل السافلين. يعني حاجة سوء يعني. لكنه أقصد يعني شعرت أنا أنني أقرب إلى المتنبي مني إلى البحتري، وأبو تمام كذلك يعني. لكن ده طبعا رأي شاعر ما نقدرش نقول فيه يعني المتنبي إذا شهد. لكن على أي حال المتنبي كان بالنسبة لي مرحلة اللي فوقه كانت الشعراء الصعليك، بالذات الشنفرة وتأبط شرا وعرب الورد دول الحقيقة حسيت فيهم بإحساس غريب، إنهم طبعا من الصعاليك فعلا،
يعني ولاد بلد يعني. مش مشردين يعني. لامية الشنفرة الحقيقة كنت حافظها زمان. نعم. أميط بني أمي صدور مطيكم فإني إلى قوم سواكم لأميل. يلو. واخد بالك اللي فيها البيت اللي أنا خلاني أقرأ القصيدة عشانه الحقيقة. وفي الأرض منأى للكريم عن الأذى وفيها لمن خاف الخلا متحوله. يعني عايز أقول حسيت بنوع من العزة عندهم شوية، وإن هو زي ما تقول معتمد على نفسه ودراعه ومالوش عزوة يعتزي بها وشاعر إن هو كل حاجة يعني. وانخلع من قومه. بالضبط القصة كده. المعروفة. دي كانت مرحلة الحقيقة. وبعدين طلعت بقى لابن الرومي وبشار بن برد والجماعة دول لحد ما وصلنا للنابغة. أعلى واحد في نظري أنا قرأت له النابغة الذبيان الحقيقة جدا يعني. دي في ريحة الشعر معي قديمة ولا زالت حتى الآن. نقائد جرير الفرزدق مثلا. نعم. أنا يعني في الجرير أولئك آبائي فاجئني أولئك بالضبط كده. عجبني جرير في بعض أبياته حتى وفي البيت الذي مدح به عبد الملك بن مروان. نعم. ألستم خير من ركب المطايا وأندى العالمين وطون راحي. يعني عاجبني هذا النمط. وكانت الأولى أولئك آبائي فجئني بمثلهم إذا جمعتنا جرير المجامع. كان ده الفرزدق هذا. الفرزدق ونسجنا عليها برنامجا أولئك آبائي منذ سنة 2000 حتى قبل القنوات الفضائية. اللي هو برنامج العصفورة. يعني هذه تعريض بأحد الناس يعني. مش أقول إنه محمد توفيق. لا ما يقدرش حاجة. لا مش استر عليه. اي نعم. طيب وبعد وأندى العالمين هذه حملت برنامج جرير. نعم. جرير يعني. جميل. الحقيقة يعني يعني الشعر ديوان العرب كما قال ابن عباس. ولما بتستشهد بالشعر وبعدين مش النابغة بس اللي أثر. أشعار الهذليين أبو ذؤيب الهذلي وأبو صخر. يمكن أبو صخر الهذلي كمان صاحب القصيدة اللي أنا كتير أستشهد بها يعني. فيا حبذا الأحياء ما دمت حية ويا حبذا الأموات ما ضمك القبر. يعني يحسدها طالما هي حية يحسد الأحياء كلهم عشان خاطرها ويحسد الأموات كلهم عشان خاطرها برضه. واخد بالك. فيعني يعني الشعر لا زال حتى الآن يعني هو دائما أنا على بجنب سريري باستمرار أصطحب بيتا ديوانا من ديوان الشعر أقرأ فيه على طول. وتعجبني أبيات دائما أقولها. يعني آخر أبيات قلتها في الدرس بتاع بنها. نعم. يوم السبت اللي فات. أبيات ذاك الأعرابي المحب للمرأة الغادرة. هي غدرت به وعلى الرغم من ذلك هو يحبها. رأت نضو أسفار وميمة شاحبا على نضو أسفار فجن جنونها فقالت من أي الناس أنت ومن تكن فإنك راعي صرمة لا تزينها فقلت لها ليس الشحوب على الفتى بعار ولا خير الرجال سمينها عليك براعي ثلة مسلحبة يروح عليه مخضها وحقينها سمين الضواحي لم تؤرقه ليلة وأنعم أبكار الهموم يعونها. الحقيقة يعني أبيات أنا طبعا فسرتها في تلك المحاضرة وليس هذا يعني مجال تفسيرها. لكن عايز أقول يعني هذا البيت هذه الأبيات الأربعة أو الخمسة أول ما قرأتها حفظتها. ليه؟ لأني شعرت يعني كم هو مكلوم بالضبط كده مجروح جدا جدا وأنها بعد ما لف الدنيا لأجلها ولأجل أن يحقق لها ما تريد فرجع وقد ضربته الشمس وغيرت من جلده وصار مهزولا نضوا والبعير بتاعه من كثرة الأسفار برضو صار نضوا أهلكه كثرة السفر فلما طرق الباب وعايز يقول ها أنا جئت بعد يعني بعد سفر مديد تقول له أنت مين وتطلع إيه ومين اللي جابك تمام كده يعني فهو ما ألمها على ترجم هذا الحوار إلى هذه الأبيات الرائعة الجميلة. وقرأت أيضا لعلي بن جبلة بقول لك الشعر جميل. لعلي بن جبلة من أفضل ما قيل في الشيب. نعم. يقول ألقى عصاه يعني عمل جعل الشيب كأنه شخص وعمل حوار يعني ألقى عصاه وأرخى من عمامته ألقى عصاه وأرخى من عمامته يعني سأذكر الأبيات سأذكرها بعد ذلك. ألقى عصاه وأرخى من عمامته وقال ضيف فقلت الشيب قال أجل
فقلت له: أخطأت دار الحي. قال: ولم؟ لك 40 التم ثم نزل، فما شجيت لشيء ما شجيت له كأنما اعتم منه مفرقي بجبل. الله أكبر. يعني بيقول له: أنت مين؟ قال له: أنا ضيف. قال له: أنت الشيب؟ قال له: أنت غلطت، مش أنا. أنت روح لواحد غيره. قال له: لا يا حبيبي، ده سنك 40 سنة خلاص. وقام إيه نازل وفتح الباب وقعد جايب البرش وقاعد. الله تمام. أكبر. قال: كأنما اعتم منه مفرقي بجبل. فأنا لو أحببت مثلا يعني أنت أنا بتخوف اللي على مشارف ال40 كلهم. بالضبط كده، ما هو الكهولة. نعم. وبعدين خلاص هيدخل على الشيخوخة. لا أنا أقصد، شوف يعني لو أنا أحببت أن أصف الشيب كوصف، يعني نثري، ما أعرفش نثرا، ما أعرفش أجيب لطال المقام وطال فده اللي المقال. خلاني يعني إيه أميل إلى الشعر، فضلا عني نفسي نفسها تقبل الشعر أكثر يعني. طيب متى كتبته شيخنا؟ أنا كتبت شعر في سنة 6 ابتدائي، الحلمنتيشي. نعم. واحد تعبان، بس مش بتاع الشعر ده، واحد تعبان نام من جوعه، أمشى في حلم محدش شافه قدامه في آخر يومه صحن كنافة ما فيش أوصاف، كلوا أخيرا صحي من نومه، أتى الواكل نص الحافه. ده أنا قرأته في مجلة كان زمان اسمها البعكوكة. نعم. البعكوكة دي أنا قرأتها في 6 ابتدائي، وهذا الشعر حفظته وأنا في 6 ابتدائي برضه. كنت بكتب شعر زي كده. تذكر منه شيئا؟ لا أذكر شيئا. حتى الشعر بتاعي اللي أنا كتبت 8 دواوين شعر استلبها جميعا أخي الدكتور رزق، ومحتفظ بيها رهينة، ومش راضي يدهاني. يعني طلبت منه منذ أكثر من شهرين بس إنه يعطيني هذا الديوان، ما رضاش. فالأولاد صوروا بعض القصائد بالموبايل. نعم. لأنه رافض أن يعطيني. قال لي: أنت أهملت في تراثك وفي شعرك. وكنت بقى أنا كنت أرميه يعني، أكتب الديوان وأسيبه. فهو كان يلم وراي، حتى عنده الخطابات التي كنت أكتبها لأمي وأنا في أولى إعدادي، وأكتبها له وهو يكتبها لي، والكتاب أحتفظ بها جميعا. أنا لا أحتفظ بشيء إطلاقا. فهو يعني جزاء وفاقا. تراثك العلمي الآن الذي تحتفظ به كله؟ لا أحتفظ به طبعا كله. لا عرفت طبعا هذا. فهو الحقيقة أنا كاتب 8 دواوين شعر. في قصيدة كان اسمها دون الأوحال، مش فاكر منها غير بيت واحد بس. نعم. أو بيتين. قلت فيها كنت بدأت أشتغل بالدعوة في سنة 3 ثانوي، وكان عندنا بقى صناديد الصناديد في البلد عندنا، واقفين لنا بالمرصاد شوية عيال وجايين يعلمونا الدين، وجابوا دين جديد والكلام ده. أيام قبلها؟ أيام ده قبل العطر. قبل ما أفك الشفرة، أيام صلاة المغرب. أيوة الله أكبر كده، قبل ما أفك الشفرة. فيعني إيه كنت بقى كاتب قصيدة أتفجع بها على غربة الإسلام وإلى آخره. فمن ضمن الأبيات التي أذكرها: دنيا، أنا كاتبها على بحر الكامل: دنيا أمات العدل قهرا أهلها، فالموبقات السبع فيها كاللمم. لو أني قمت بين أحجار القبور لقام فيهم من يبادلني الكلم. عايز أقول لو أنا كلمت الموتى يصحوا ويتكلموا ويلغوني، إنما الأحياء دول قلوبهم أقسى من الحجارة. كان إيه يعني المعاني بتدور حول هذا. طب إذن هذه الرحلة كلها من القراءة في الأدب بشقيه، نثرا وشعرا، رواية وقافية، لعل كل ذلك يعني كما تفضلت هو الذي شكل القريحة الأدبية التي غيرت من طبيعة الكتابة عند فضيلتك. وحتى أعتقد في الدعوة وفي الدروس. دروس والمحاضرات. نعم. يظهر فيها برضو النبرة الأدبية والشعر حتى اختياراتي للحكايات اللي ممكن أقولها. نعم. برضو فيها هذه اللمسة يعني. نعم. وهذه أعتقد شيخنا يعني وإن كانت يعني استباقا لبعض الأحداث، الداعية حين يكون لديه رصيد ولديه مخزون من الثقافة، بخلاف الداعية الذي أراد أن يتعلم، قالوا تعلم معتل المنابر دون أن يكون لديه أي رصيد من الأدب أو من الثقافة أو من الفكر. وهذا ما نراه للأسف في كثير من الدعاة الموجودين الآن أو الشباب الذين يريدون أن يقتحموا مجال الدعوة دون أن يكون لديهم أي رصيد من القراءة. الحقيقة أنا عبت على يعني الشباب السلفي الذي أدرس له، يعني أنه فقير جدا في القراءة الأدبية. يعني هو المسائل اللي عنده العلوم الشرعية، علوم الآلات، ولذلك حتى تلاقي علماءنا المتقدمون كانوا شعراء. الشافعي كان يكتب الشعر وشعره في القمة. وتجد حتى علماءنا الذين ينظمون المنظومات، ألفية السيوطي، ألفية العراقي، وسواء في السيرة أو غيره، ألفية ابن مالك في النحو والكلام ده واحد أديب في الأصل، يعني يكتب حتى الألفيات العلمية إلا إذا كان عنده رصيد أدبي. نعم. يعني حتى هؤلاء الأكابر كان لهم كتاب، كان لهم كتابات ولهم دواوين شعر، باع في الأدب، أو بعضهم لهم دواوين الشافعي على رأسهم.
الشافعي رأسهم. نعم، اللي كان يعني حتى يعرفوا عند كثير من الناس، يعرفوا بشعر عند العامة، يعرف يعرفوا بشعره أكثر من معرفته حتى كفقيه. جمع بعض الناس جمع ديوان الشافعي، وما أرى أكثره يصح، لأن جمع كل ما ينسب إلى الشافعي سواء كان قاله أم لا، لكن لا يعرف أقال الشافعي هذا إلا عن طريق الإسناد. يعني ممكن الأشعار التي ذكرها البيهقي في مناقب الشافعي أو ابن أبي حاتم في مناقب الشافعي هو ده اللي يثبت، لأن نقلوا هذا بالإسناد يعني. نعم، بخلاف ذلك المسألة فيها نظر، كما ينسب إلى علي بن أبي طالب، ديوان علي بالضبط كده، ديوان علي بن أبي طالب، وأكثره مكذوب، وما أظن عليا كان ينشد الشعر أساسا يعني. نعم. وهي القضية أن بعضهم للأسف كما قال أعتقد أبو نوح لما قال إنما أنا أكذب لرسول الله صلى الله عليه وسلم، هذا ابن أبي مريم، نوح بن أبي مريم، نوح بن أبي مريم، نوح الجامع، نوح الجامع الذي جمع كل شيء إلا الصدق. الله أكبر. أي نعم، كما يقول أنا أكذب لرسول الله. فهؤلاء يكذبون لهذا العالم ولا يكذبون عليه زعما، وكلا الأمرين كذب. طيب، بعد هذه الجولة وهذا التطواف، متى كانت بداية القراءة الشرعية؟ هل كانت القراءة الشرعية متأخرة عن كل ذلك، أم أنها كانت أيضا في خضم هذا الكلام، أو أن مكتبة فضيلتكم كان فيها شيء من العلوم الشرعية؟ هو أنا أذكر أن مكتبة أخي كان فيها كتابان. الأول ما ابتديت في سنة 74 بدأت ألحظ أن كتابا قديما في المكتبة، فلما نزلت عشان أقرأ فيه لقيته عبارة عن ملازم متفرقة مش ملزوق، وطبعته قديمة جدا، ورقه أصفر وبيقلب لسواد لبني، فإذا هو تفسير الخازن. وأول مرة كنت أسمع عن الخازن، وأول مرة أقرأ في التفسير يعني. قرأت فيه فأعجبني جدا. كان بيعد يقول لك مثلا سورة البقرة آياتها 286، كلماتها مش عارف كم ألف كلمة، حروفها مش عارف كم ألف حرف. فاندهشت من الحسبة دي، وقعدت أفكر بيني وبين نفسي، أقول يا القرآن وصل لعناية المسلمين لدرجة يعدوا حروفه، يعدون الحروف. يعني تفسير خازن تقريبا فيما أرى أنه هو الوحيد المنفرد بالقصة دي. نعم. يعد الآيات والكلمات والحروف، حروف السورة. وبدأت أقرأ، عجبني جدا. لقيت كتاب آخر ومسند الإمام أحمد، تحقيق الشيخ أحمد شاكر، كنت أنا بقرأه المسند، ما ليه طبعا مش فاهم حاجة. أفتح الكتاب ألاقي فلان عن فلان عن فلان، أقفله مش فاهم حاجة. حتى الإسناد ده ما كانش بيوصلني للمتن عشان حتى أختصر القصة وأوصل لأبي هريرة وقال رسول الله، ما عنديش الفكرة دي. فكان يعني قلبي يغلق منه فأقفله. فيما بعد لما عرفت قيمة هذا الكتاب خدته. يعني هو الموجود في مكتبتي الآن، الطبعة الأولى للكتاب الكتاب المسند، لكن تفسير الخازن استحوذ علي. وفي هذه الأثناء بعدها بسنة وقفت على كتاب أحكام الجنائز الشيخ ناصر. أنا نسيت أجيب لك من فوق أول كتاب كتبته في حياتي، اسمه الدرة السنية في علم الوصية، حاجات زي كده. وكتبت الوصية لنفسي، بس الحقيقة ما طلعتش وصية، طلعت كتاب ملخص أحكام الجنائز الألباني. تمام، اللي أنا عايز يتعمل لي بعد وفاتي، حبيت أعمل وصية بسيطة كده، عملت كتيب. ده كان من أثر قراءتي في تفسير خازن. بدأت نفسي تهفو. هو فوق. نعم. فوق، حتى أول مرة أراه من أكثر من 20 سنة. ما أعرف كان كان الآن احنا نازلين كان يعني موجود بين كتابين. هو صغير يعني، مش سبحان الله. فكان ثمرة. احنا في كم كتاب وانت حضرتك بتدور وجدتهم؟ كان في كتاب آخر سنة 1400، ده قصد السبيل. قصد السبيل هو موجود من موجود. كنت بدأت أقرأ في علم الحديث وألخص وكده يعني هذه من الكتب اللي صار لها سنوات، يعني قاعدين نتكلم عن 34 سنة. ده كان تايه مني. شفت آخر مرة شفته من 6-7 سنين، وأنا دلوقتي بلف لقيته ظهره لجوه ووشه لنا، يعني كتاب محطوط بالعكس. ولذلك ما اشوفش الكعب بتاعه، لو شفت كعبه اعرف الكتاب. لكن هو كان بالعكس، كعبه جوه ووشه بره. ما كنتش واخد بالي. وكتاب الوصيه هذا موجود؟ هذا موجود. اخر طلعك عليه كان من زمان. من زمان خالص يعني. نعم. ده اول كتاب كتبته في حياتي كلها كمؤلف. نعم. او كبحث انا عملته، مش هقول مؤلف لان انا
ماليش فيه فضل كبير، إنما اعتمدت فيه على كتاب أحكام الشيخ الشيخ الألباني يعني. عليه رحمة الله. إذا كانت هذه هي البداية، أن البداية كانت مع هذا اللي هي كانت الشرعية، متوازية، البداية الشرعية كانت متوازية، وإن كان تفسير الخازن تفسير الخازن ومسند أحمد اللي هو المسند اللي الإمام أنا إيه ما تعرفش المسند. تسند عليه. وتسندت عليه. أسأل الله عز الحمد وجل لله. أن نستند وإياك إلى ركن اللهم سليم بإذن آمين. الله عز وجل. آمين. طيب، بعد ذلك أكيد المسألة مش فقط انتقلت إلى قراءات، انتقلت إلى مرحلة طلب أوسع، وبدأت الكتب والمكتبة اقتناء الكتب ومكتبتك الخاصة. اقتناء الكتاب. متى بدأت هذه المرحلة؟ أعتقد أن هذه تحتاج إلى جلسة أخرى وإلى حلقة أخرى. أستأذنك أن نرحل الكلام فيها إن شاء الله. إلى مسند آخر نتكئ عليه ونجلس. جزاك الله خير شيخنا. الله. أحبتنا في الله، إذن أمسية أخرى انتهت أيضا، ولكن الحديث لا زال طويلا جدا مع شيخنا الحبيب، نمضيه بإذن الله عز وجل، ونعيش في الحلقة القادمة مع بداية مكتبة الشيخ الحويني. فانتظرونا حتى ذلك الوقت. أقول لكم دمتم في طاعة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.